ركز معايا كده وشوف اللي هيحصل. ايه اللي حصل هنا؟ رجع باقصى سرعه ممكنه. لو انا جيت بصيت تاني طلعت بطيء. النهارده هنتكلم على كومبوننت مهم جدا في انظمه الهواء المضغوط او النيوماتيك سيستم. اللي احنا هنتكلم عليه النهارده هنتكلم عن الدوال المنطقيه او بنقول عليها اللوجيك فالفز. عندنا بلف زي ده اسمه بلف اور، يعني ادخل الهواء من هنا يطلع من هنا، او ادخل الهواء من هنا يطلع من هنا. عندنا بلف تاني اسمه الاند، يعني لازم ندخل الهواء من هنا ومن هنا عشان يطلع لي الهواء. اما بطل اليوم النهارده او بطل حكايتنا النهارده هو الكويك اكزوست فالف او بلف الاستخراج السريع. بلف الاستخراج السريع برضه هو بلف ليه 3 مخارج. لو انت جيت بصيت هنا هتلاقي هنا في بريشر، وهنا في ايه يعني في بورت، وهنا الار معناها ريليز. طب تعالى كده نشوف البلف ده بيشتغل ازاي. لو انا جيت رسمت على البورد دي وجينا بصينا على السيمبل بتاعه هنلاقي ان بلف الاستخراج السريع شكله عامل كده بالظبط. في عندك هنا التشيك فالف بيتحرك في اتجاهين، البورت ده اسمه بي، وعندك هنا ده اسمه الار اللي بيركب فيه هنا السايلنسر او بيركب فيه كاتم الصوت. اما بالنسبه لهنا بيكون عندنا الايه اللي هو البورت المخرج بتاع البلف. طب ده بيشتغل ازاي؟ بيشتغل في كذا حاله. الحاله الاولانيه ان يكون البريشر عند البي اكبر من البريشر عند الايه. في الحاله دي ان البليه دي بدل ما تكون هنا كده لا هتروح تقفل المسار ده والهواء يعدي من بي لايه. طب الحاله الثانيه ان يكون البريشر عند الايه اكبر من البريشر عند البي. في الحاله دي البليه هتقفل السكه دي ويجي هنا اشاره هواء تخرج من ايه لار، الهواء يخرج من ايه لار. طب انا امتى بشتغل ببلف الاستخراج السريع؟ طبعا هو ليه استخدامات كتيره جدا، بس من ضمن استخداماته لو انا عندي دبل اكتنج سلندر، عندي دبل اكتنج سلندر محتاج الدبل اكتنج ده يطلع بسرعه انا بتحكم فيها، ولما يجي يرجع باقصى سرعه ممكنه في النظام بتاعنا. يعني انا عايز لما اجي اشغل البلف ده، طبعا هنا في بلف 5/2 مركب عندنا الكويك اكزوست فالف، وبعد كده عندنا الدبل اكتنج سلندر. لما اجي اشغل كده اللي حصل هنا ايه؟ ان انا متحكم في سرعه الاكستراكت بتاع السلندر نفسه. طب لما اجي ارجع الهواء المفروض لما يجي يرجع من هنا هيمشي هنا كده في الخرطوم ده، والطبيعي ان هو هيرجع من رقم 4 في رقم 5 في كاتم الصوت. طب انا مش عايز الهواء يعدي لي من الجزء بتاع الفالف ده عشان ما يفقدش جزء من سرعته، فبنحط هنا ايه؟ بلف استخراج السريع. في حاله الرجوع وانا راجع الضغط هيكون هنا اكبر من الضغط عند البريشر اللي مفيش اصلا. هنا في ضغط، هنا في ضغط جوي. ففي الحاله دي لما نيجي نرجع الرداغ اللي هنا او التشيك فالف اللي هنا هيقفل سكه البريشر والهواء كله هيرجع منين؟ من كاتم الصوت. ركز معايا كده وشوف اللي هيحصل. ايه اللي حصل هنا؟ رجع باقصى سرعه ممكنه. لو انا جيت بصيت تاني طلعت بطيء، تمام، ولما رجعت باقصى سرعه ممكنه. دي معلومه صغيره في انظمه الهواء المضغوط في الدوال المنطقيه. لو محتاج معلومات اكتر تابعنا.